السلام عليكم. دونك هنا عطانا واحد ليكزارسيس على واحد لا فونكسيون ديال البرودكسيون ديال واحد لا فيرم مكتوبه في هذا الشكل، حيث ال هو لو travail ou le capital ou A هي étant une constante positive. Donc fait le cas هذا قلنا démontrer que dans ce cas la firme ne connaît à court terme qu'une phase de rendement marginaux décroissant alors qu'elle connaît à long terme des rendements globaux croissants à l'échelle. Donc هنا غادي نحاولوا نشوفوا لي روندمون ديشيل في الكور تيرم بوي نشوفوهم في اللون تيرم. دونك في الكور تيرم كنعرفوا بان الكابيتال فيكس الوغ كنديرو اشتقاق بارابور لو ترافاي، كنديرو لا ديريفاسيون بروميير وكنشوفوا الديريفي الثانيه وكنشوفوا لا السين ديالها الا كانت نيجاتيف. دونك عندنا دي روندمون ديشيل ديكرواسون الوغ كو بور داك اللون تيرم. اللون تيرم كنستعملو هداك الغولاسيون ديال التيوريم دو لور اولا كوب دو غلاس، يعني كنشدو داك لي بويسونس ديال هداك لو طرافاي لو كابيتال كنأجوتيهم كان كبر من واحد. دونك راه عندنا روندمون ديشيل كرواسون تيساوي واحد، كان ديك الساعة تنقولو روندمون ديشيل كونستونس كان صغار من واحد. دونك دي روندمون ديشيل ديكرواسون، وهادشي غنحاولو نديرو هنا. دونك في الكور تيرم غادي نديرو لا ديريفاسيون بارابور ا ال لو طرافاي، ونديرو ديريفاسيون سكوند ونشوفو السين ديال هاد الفونكسيون كي غادي يولي. دونك درنا ديريفاسيون بروميير هنايا لقينا كبر من زيرو، لان ال اس ناقص واحد على ثلاثة راه بوزيتيف، هي ا فوا كا اس واحد على جوج مقسومة على ال اس واحد على ثلاثة، يعني هاد ال الى هبطناها لتحت كتبقى عندها يعني سين بوزيتيف. دونك هنا قلنا البرودكتيفيتي مارجينال فيزيك دو طرافاي اي كرواسون، دونك هادشي كبر من الزيرو. ولكن فاش نديرو ديريفاسيون سكوند هنايا كتولي عندنا هاد ناقص واحد على ثلاثة غادي تهود لهنايا وغادي تولي عندنا سين نيجاتيف. دونك هادشي اللي غادي يطرا، هادشي هدايا غادي يولي صغر من الصفر. دونك البرودكتيفيتي مارجينال فيزيك دو طرافاي ديكرواسونس الى كورب ديال البرودوي توتال à court terme tourne sa concavité vers l'axe des abscisses. دونك اذا حاولنا نديرو الكورب غادي يكون داير في هاد الشكل هكا. دونك لي روندمون مارجينaux سون ديكرواسون. دونك بالنسبه للكور تيرم عرفنا بان لي روندمون مارجينaux سون ديكرواسون، عرفنا الطريقه هو كنجدو الاشتقاق الاول والاشتقاق الثاني ديال لو طرافاي لان الكابيتال فيكس. دونك لو طرافاي هو علاش كنخدمو. دونك نشوفو في اللون تيرم اللي خصنا نستعملو فيه سواء الخاصيه ديال كوب دو غلاس او لا تيوريم دولار. دونك هنايا باغ اكزومبل استعملنا تيوريم دولار حيت اننا ضربنا في واحد الفاكتور اللي هو u، و شلنا لا بويسونس هنايا، لا بويسونس ديال هاد اي هي 7/6، 7/6 اكبر من واحد. دونك لي روندمون ديشيل هنايا غادي يكونو كرواسون. دونك فوالا بوغ هاد ليكزارسيس.